انه في مناقشة قوانين مهمة تعطانا اقل من دقيقه. واش وليتوا كتخافوا من الصوت المعارض؟ كيف يعقل انه يعني كتقوموا بوعد السياسة في نبلها؟ يعني ما خصناش نخافوا. كيف قال المثل، انا مختلف معك ولكن مستعد لكي اموت حتى تعبر عن رايك. يعني كيف يعقل هذا؟ راه العبث اللي ولينا كنعيشوه، ما بقات لا مراقبه. يعني الحكومة كتقدم والحكومة تناقش نفسها والمعارضة مهمشه والنواب غير منتسبون. حنا كنطالبوا على الاقل ب5 ديال الدقائق باش يمكن لنا حتى حنا يمكن لنا ندخلوا، وتنطالبوا تكون عندنا واحد ال minimum ديال logistique، ولا حنا اش غادي نديروا؟ يعني شنو هادشي اللي فين وصلنا؟ يعني هادشي راه مؤسف ومؤلم وما يمكنش اننا نقبل به. ثم انه العمل ديال سكت، الله يخليك، انت شكون اللي عطاك الكلمة؟ الله يخليك، ماشي معقول هادشي. شوية بركة، افرح بالاغلبيه اللي عندك وتحمى مع راسك وضربها بنعسه، حتى واحد ما طلب منك شي حاجة. شكرا. سلام. السيدة.